حدة ساعات على حيل إيران أبزالي تتعذب لهم مجلس هبهم كيودو حد جماع خلاي مراغن هيمانة مرحي آيات الله كاميني بتيل أفيف مرحتو تقاتلهم سميا نيكولر نايت إنتل سوبر ليرز تبهالو زمانواتات وارز مرحو مقتالة إسرائيل أفليتا ترجعامي تقعتها تابلع لإيران تفتصم كم زلاون تجلز إيران أين كم كرمن بزحت هجرات بقصبة تدبدبلا معروف النفرت بدبي بالليبان سركب حيل بحر راداراتنا أمريكا كمون استفلا علامات استجبروا ناي إسرائيل كالوت هجرات مدبرات وار إيران تدبدبلا إيران بزحرقات توقعيزا انتخنا نزريات أسم بيداتهم ترحيام ما أخلاي مبرغ قطتاو وتادرو متقعتات تجميرو دونالد ترامب اتخوينات مستودان منغستخم القسو كتالي ووناتكم قدك خوونيو إذ من البات أول داتات زركب انكو عدل كخوني خيلي كبلو ني إيراناوين قليتهم سراويت إسرائيل أبتاريخو زعبي وتادرو برراتاتن متقعتاتن كم زكايري قلت سلام كبرات تخطاتلتم دمنا هلو كنتات ما أخلاي مبرغ حزنا لكم قريبنا لنا حبيركم ناكت صنحو نلابهم بريزيدنت دونالد ترامب منفساو مرحي إيران آيات الله كاميني كم استقتلو قليصهم بتوسخي سبا سلطان دحنة أمريكا إسرائيل نون موت كاميني كم زرقاقصو فوكس نيوسن نيوس ويكن صبصيبهم بتوسخي زاقيد 4 زخونو لعلوت مرحت إسلاماوي ريببليك إيران ون كم استقتلو يحبر كاب سلسة سنة شحن 989 بفرنجية حزم عب سلطان زصنحو ودي 86 عمت كاميني نلعلي 36 عمتات أب ماخلاي موراق يخون أب كالوت كفال عالم أنصار أمريكان نتاسيناويت زبلوا هاجر إسرائيل برت نزل على العطوقات وجلتات إسلام كالوت نحجز زمات مرحيهم تبايلهم بمعربوين يخصصوا كرمي آيات الله كاميني كاب شحن 997 كساب شحن 989 زمرحو آيات الله روحاني كاميني يمنيرم موت آيات الله كاميني أبت هاجر كايد صنح تقاومو أنصار سرعة إيران كقادرون عمر سلطان منقس إسلاماوي ريببليك إيران كبقعن كم زخيل بوليتيكا تنتنتي اتخبابي قلصلو كالوت دما موت آيات الله أبت خبابي حد شوكة عقرقرن كيلعل سقاتهم أم مقلات يركبو إيران نإسرائيل هجراتو شمتن تدبدبلا معروف نفرت أمريكا تهريمو ما خلاي مبرقنا مولو إنا يكونات بارع تغيرو إيران أبلع لإسرائيل بحرين كواتر حبرات إمارات عربن صعوغنا ميسايل متقعتا تفتصم الله إذا سقوم تزيد دحرتي بأمريكان إسرائيل نستجمرا متنا سفحو تدراو سرحيت زسعبو زباو قبر ملسيو متقعتي أبوشت إسرائيل أب كتماتات هايفان يروساليمن بركزبو دبدابات تخايدهم إذا دما إيران نتقيح مسمار تحيسا قطتاو متقعتا تفتصم كم زلا زري تباهيلو علامات توشمت عرب أب بحرين زركب معرفون فرت حيل بحر أمريكا بميسايلات إيران تدبدبو بتوسخي أب كواترن حبرات إمارات عرب تمساسالي ناي ميسايل متقعتاتي في الصام كام زلو تصابات كابت خبابي يحبر له موساخ حيل بحر أمريكا إسرائيل توسخي ناي أيرن بحرن حيلتات أمريكا إسرائيل نبقى ماقم بحر إيراني قسقسو بريزيدنت ترامب سفحنا يوقس قمتم أواجم أتوكينات نملا أتزوبان مقصار زعلم مخان زريم إيران أبلعلي أب إسرائيل زركبها وتدرو معسكرات أمريكان بركز بلا هجرات عربين سفيحنا هنا مفدي متقعتي كم زكايدة الجزيرة أبزي والله اتمتقعتي أبو تدرو معسكرات إسرائيل أمريكان كم استفدت ما يزحبر منقستاو تلفزيون إيران كم زقلت أسراويت إيران ترير ملاش نمهب مدلاو تودينا بتكبر كم زاتو يحبر دحر متقعتي ميسايلات إيران أب سميناو إسرائيل أما لا إسرائيل تخطاتها لفتاتي سمعوا تكالت إسرائيل بركز بلو ميسايلات ناب كل أيرا تهجر قصهم يخدو كم زلو يحبرو بزيك إسرائيل إيران أب بحرين كواترن حبرات إمارات عربن أبزر كبا وتدرو معسكرات أمريكا متقعت كم زفتصم تفليتا سقوم تزي نتقدم حزب إسرائيل أمريكان أبلع لتيران استفتصم متقعت ملاش نما مخانو اتهم تصبصبات يملاختو بمسرت كاب علماو مرببات حبريتا زوصو زلو استراتيجيكاو صبصبات منقس اسرائيل ابلع لإيران قطتاو ناي مكلخل متقعت كم زفصمت بمنستر مكلخل ابيلا بوقع فليتا اذا سقوم تزي نتن عمتات صنح دحر بايتا مسحابنا حق وق قير ويركب توق بوقع مجمار شعبو اسرائيل كل ايرا بمعصاو حيل ايران مكلخل صلاين ابزل على دلونا تاتياتو تركب حز دما تجمير زلو وتادراو سقومتي دول نايت زمت صفيح زباو كينات دي وين مكلخل طرح استجبر التخصي جزاز ملسوون انتخنا نصتتا ماخلاي مبرق عالم لخاو رقاتن اب عبي سقات زودقه ناي وق مجمار كوين اللوم
ፕሬዚደንት ትራምፕ አቀድማ ቢለም በቪዲዮ አብዘ መሐላለፉ መልእክቲ ኢራናውያን ነታ አሜሪካን እስራኤልን ዘካይዶ ዘለዋ መጠነ ሰፊሕ መጥቃዕቲ ተጠቂሞም ኣብታ ሃገርን ዝርከብ ሃይማኖታዊ ስርዓት ካሉ ይፀውዖም ምስ ወዳእና ንመንግስትኩም አልግስዎ ክታሊዎ ናትኩም ግደ ክኸውን ዝምናለበት ኣብ ወለደታት ዝርከብ እንኩ ዕድልኩም ክኸውን ይኽእል እዩ ክብሉ ገሊፆም ብተወሳኺ ንኣባላት ሓይልታት ፀጥታ ኢራን ኣፅዋሮም እንተቐሚጦም ከለላ ከም ዝወሃቦም እንተዘይሎ ግን ሞት ከም ዘጋጥሞም የጠንቁ ትራምፕ ኣብ ፈለማ ጥሪ ሓይልታት ፀጥታ ነቲ ኣብ መላእቲ ሃገር ዝካየድ ዝነበረ ተቃውሞ ፀረ መንግስቲ ኣብ ዝጭፍልቕሉ እዋን ንኢራን ከጥቃዕ ምዃኖም ኣፈራሪሕዎም ነይሮም ኣብቲ ሰልፊ ተቃውሞ ብውሕዱ 6487 ሰባት ከም ዝሞቱ ተጣበቕቲ ሰብኣዊ መሰላት ይገልጹ እቶም ፕሬዚደንት ድሕሪ መዓልትታት እታ ቅትለት ደው ከም ዝበለ ካብ መንግስቲ መረጋገፂ ከም ዝተቐበሉ ብምግላጽ ኣትኩሮኦም ኣብቲ ዘሰሓቦም ዝነበረ ጉዳይ ምምዕባል ኒውክለር እዩ ነይሩ ሰራዊት እስራኤል ኣብ ታሪኹ ዝዓበየ ወታደራዊ በረራን መጥቃዕትን ከም ዘካየደ ገሊጹ ሰራዊት እስራኤል ኣስታት 200 ነፈርቲ ውግእ እስራኤል ኣብ ምዕራብን ማእከላይ ኢራን ዝርከቡ ስርዓታት ምክልኻል ሚሳይላት ኣየርን ኢራን ከም ዝሃረሙ ይገልጹ ነቲ ስርሒት ኣብ ታሪኾም እቲ ዝዓበየ ወታደራዊ መጥቃዕቲ ሓይሊ ኣየር ክብልዎ ይገልጽዎ እቲ ወታደራዊ ሓይሊ እተን ነፈርቲ ውግእ ኣብ ኢራን ኣስታት 500 ዕላማታት ዝተገብሩ መጥቃዕትታት ኣብ ብዙሓት ቦታታት ከም ዘካየደ መወንጨፊ ሚሳይላት ወይ ከዓ ሚሳይል ላውንቸር ስርዓት ምክልኻል ኣየርን ከም ዘዕነዋ ይሕብር ሰራዊት እስራኤል በመቕጻል እቲ ኣብ ልዕሊ ስርዓታት ምክልኻል ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ንሓይሊ ኣየር እስራኤል ኣብ ልዕሊ ሰማያት ኢራን ልዕልና ከም ዝሃቦን ንመጥቃዕትታት ዓቕሚ ስርዓት ኢራን ከም ዘጉደሎን ይሕብር ወሲኹ ድማ ሓደ ካብቶም መጥቃዕትታት ኣብ ምዕራባዊ ኢራን ኣብ ዝርከብ ታብሪዝ ዝበሃል ቦታ ንዝውውር ሚሳይላት ዕላማ ዝገበረ ከም ዝነበረ ይግለጽ ኢራን ኣብ ታሪኻ ኣብ ሓደ መዓልቲ ኣብ ልዕሊ ስዑድ ዓረብ ዕቡራት ኢሚራት ዓረብ ኩዌት ዮርዳኖስን ባህሬንን ኳታርን መጥቃዕቲ ዝፈጸመት ፈላመይቲ ሃገር ኮይና ኣላ እዚ ድማ በዓል ዓረብያ ጋልፍ ኒውስን ሚድል ኢስትን ኣይን ዝርከብዎም ዝተፈላለዩ ምንጭታት ይረጋግጹ ኣለዉ ትማሊ 28 ለካቲት 2026 ሓለዋ ሰውራ ኢራን ኣብ ዕቡራት ኢሚራት ዓረብ ባህሬንን ኳታርን ኩዌትን ዮርዳኖስን ንዝርከቡ ወታደራዊ ማዕስከራት ኣሜሪካ ብሚሳይል መጥቃዕቲ ብምክያድ ሕነን ምፍዳይ ኣሜሪካን እስራኤልን ኣብ ልዕሊ ኢራን ዝፈጸመ መጥቃዕትታት እዩ ኢራን 35 ባላስቲክ ሚሳይል ናብ እስራኤል ወንጭፋላ ኢራን ኣብ ሓደ ማዕበል ኣስታት 35 ባላስቲክ ሚሳይላት ናብ እስራኤል ገጻ ከም ዘወንጨፈት እዚ ድማ ብርቱዕ ቀጥታዊ ተጻብኦ ምዕባለታት ዘርኣየ ምዃኑ ዘ ታይምስ ኦፍ ኢንድያ ይሕብር ኣሎ ብዙሓት ብልዑል ደረጃ ዘለዎም ስርዓታት ምክልኻል ኣየር እስራኤል ክዓግቶን ከለዉ ካልኦት ድማ ነቲ መከላኸሊ ጥሒሶም ብምሕላፍ ኣብ ዝተፈላለዩ ከባቢታት ከም ዝዓለቡ ይግለጽ ኣሎ እዚ ከምዚ ኢሉ እንተሎ ኢራን ብወሽመጥ ህርሙዝ መራኸብ ከይሓልፋ ከልኪላ ከም ዘላ በዓል ስልጣን ሓይሊ ባሕሪ ሕብረት ኤውሮጳ ምግላጹ ጸብጻብ ሮይተርስ የመላኸት ክቡራት ተኸታተልቲ መደብና ሓደሽቲ ምዕባለታት ማእከላይ ምብራቕ እናተኸታተልና ናባኹም ክነብል ኢና ሰሰናዩ ተመኒና ሰላም ንኹሉ ወዲ ሰብ